طبعا على انهي اساس انت بتلاعب نجم يا عم الحاج؟ يا عم ميتشو، ده كريم بامبو ده ايه؟ يعني كريم بامبو الراجل اللي هو جاي من النادي الاسماعيلي ثم النادي الاهلي، واحنا شايفينه وعارفينه وبيعرف يجيب جون وبيعمل جون، وخلاص يعني العقوبه خلاص انت كده قضيت عليه بالاعدام ولا ايه؟ حكمت المحكمه وبإجماع القضاء حضوريا على المتهم بالاعدام شهر ربع كاس. فشايف ان الدنيا بصراحه ميتشو الزمالك كبير عليك بصراحه، واللعيبه اللي موجوده السنه دي في تيم نادي الزمالك اكبر منك وانت هتضيع شخصيه نادي الزمالك بتغييراتك وتاليفك وكل شويه. مش عارف انت بقى اللي بتغير ولا ايمن ابو عزيز؟ يعني عايزين نعرف مين اللي بيغير، انت ولا ايمن ابو عزيز؟ لو ايمن ابو عزيز قول لنا، لان التغييرات بتاعت النهارده كلها فاشله. يعني انت يا ميتشو صح، مش يعني هديك صفر على ادارتك المباراه. مبروك ان احنا خدنا 3 بونت. طب وهل بعد كده الماتشات اللي بعد كده هنعمل فيها ايه؟ انا مش عارف اقيمك، اديك صفر يعني ولا اديك ايه؟ هجاص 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 صفر. مفيش اي ميزه تمسك الكوره بتديها لهم، ولا بتعرف ترقص ولا بتعرف تباص ولا بتعرف تروح ولا بتعرف تخترق. وكان في واحد عمال ينجم فيك ويقول لك ايه لما ناحيه الشمال يبقى حاجه، لما بيلعب ناحيه اليمين بيهدف. لا شايفينه ناحيه الشمال ولا شايفينه ناحيه اليمين. حثالة المجتمع وطفلة الحجرة حمار. امام عاشور 3، وامام عاشور عايز اقول لك انت بقيت عشوائي ولا انت اتضحك علينا في اول ماتشين ولا ايه؟ ولا عشان كانت الماتشات لما جت الماتشات الصعبه بدات تبان؟ انت تلعب السهل، العب الكوره للكوره الاول، اقف على رجلك. وزي ما قلت لك التحليل بتاع السوبر اللي فات، انت عايز تعمل ايه؟ انت بترقص النهارده، بتحط الكوره من ورا الراجل بتحطها بطريقه مصطفى عبده بتاع زمان، ده لعب قديم. ده دلوقتي الترقيص في ثانيه بتمويه من غير ما تلمس الكوره. يعني لو بتموه بجسمك بترقص اي حد، مش تحطها من ورا وعايز تلف كده. مفيش الكلام ده يا ابني في الكوره دلوقتي. كتك القرف، قلت لك بطل الطريقه دي 100 مره. لما الترقيصه بتاعت الشحات دي كانت وحشه قوي، انا ما رضيتش اتكلم عليها المره، نسيتها المره اللي فاتت، بس لما شفتها ده فضيحه فضيحه. يعني ده احنا لو بنلعب في دوره رمضانيه مفيش حد يرقص حد بالشكل ده. سلامات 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 الموت وصفاتك. انت مالك في ايه؟ انت احسن في مصر، انت موهوب، انت راجل، انت ظلمت الراجل ده. مش لسه هنستنى بقى لاخر الموسم عشان نقول ان انت ظلمت، لا احنا عايزين دلوقتي. يعني انت لو ما انضمتش دلوقتي المنتخب ما تزعلش. وبرضه لازم ابو جبل بارك له اخوك ابو جبل، باركوله زيزو شاكرين منك انت. على فكره ودي حاجه بقى للمدرب. هو طبعا كتر خيرك النهارده ودي مش حقيقتك، والنهارده اديت فيها وعملت الاسيست زي ما الكتاب بيقول وحاجه زي بس انا شايف ان انت احسن مكان ليك في تشكيل نادي الزمالك باك رايت. انت عندك كورتك عاليه وعندك الحميه وسريع وما بترقص وبتعرف في الكوره. فلو ميتشو لو راجل بيفكر صح يحطك مكان الجهاز. يا سلام، سلم على مخك البلالان يا بحر العلم يا ترعة المفهومية يا فيلسوف الحمية. كنا منتظرينها هنا ساسي المستوى في النازل. اقعد مع نفسك، يا اما اطلب تفقد حبك من جمهور نادي الزمالك. اصحى يا عم وشوف الفين كينج مصر ده. المعلم اللي اسمه حمدي الونش ده، انت بتلعب كوره ازاي في نادي الزمالك؟ انت لعبت دوري ممتاز ازاي؟ ده مين اللي جابك نادي الزمالك؟ انا بكلمك بقى كلام كوره. انت ما عندكش اساسيات اللي هو المدافع، انت بتخش على الجسم ما بتخشش على الكوره، ما بتلعبش. شفت بقى الفرق بينك وبين محمد عبد الغني لما طلع بقى فيه كوارث. يا جلنط يا ابني، عارف واد احف قوي، واد احف. انت احف يا ولد، احف و60 احف. هقدر اقول لك مين المدربين الهجاصين زي اللي عندنا. انت النهارده هبلت، انت النهارده استهبلت. هجاص واكبر هجاص. انت النهارده هبلت، انت النهارده استهبلت. هجاص واكبر هجاص.